ربي يا مولاي الرحمن، أنت نور القلب والإيمان. سبحانك ما أعظم عطاك يا خالق الخلق والإحسان. ربي أنت الرازق في كل حين، أنت العليم بسر الإنسان. نفسي ترجو رحمة وجودك، قلبي يهتدي بنور القرآن. ما أحلى ذكرك في ليل هاد، يمطر صدري سكينة وأمان. أنت الإله لا إله سواك، مالك يوم العدل والغفران. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا، ملء السماوات والأكوان. يا ربي يا من خلق الروح وألهمها، ورسم الطرق وهدى القلب وألهمها. أنت الذي تحيي القلوب بلطفك، وتمسح دمع البائسين برحمتك. يا من جعلت في الليل نورا لمن دعاك، وفي الصباح بركة لمن رجاك. ما خاب عبد رفع يديه لك متوسلا، وما ضاع من قال يا الله إني مقل وفقير. يا ربي أنت الستار في زللي، وأنت الغفار في خطئي وقليلي. أنت المعطي إذا ضاقت طرق الدنيا، وأنت المجير من همي ومرضي وبلايا. يا ربي مقطع آخر انتهيخ بصورة اختتامي، حصل الله مولانا لا رب غيره، يحيي القلوب بنور ذكري. نحن الفقراء إليك يا ربنا، فاقبل دعاءنا وارفع بلاءنا، واجعل قلوبنا تهتدي بنورك، وأعيننا تبتهل في ذكرك. صلوا على خير البرية محمد،